وبركاته. اليوم غادي نقدم لكم زيت صحي، زيت للشعر بالاعشاب، اعشاب اللي هي مفيده بزاف للشعر. سبق لي حطيت فيديوهات والفوائد ديالها والاضرار ديالها في القناه ديالي. هذا الزاز اللي كيرطب الشعر، كيخلف الشعره، كيكون على هذا الشكل، كيكونوا هاد الوريقات ديالو شويه طوالين. وهذا الريحان حتى هو فوائده اللي هما زوينه. هي الشجره الوحيده اللي ما عندهاش ثمار. يعني فوائده الصراحه زوينه. القرنفل اللي هو يعني مفيد بزاف للشعر، معروف من سنين اللي هي قديمه. اليازير فوائده حتى هما حطيتهم في القناه ديالي. الورد معروف، وخصوصا هاد الورد هكا، الورد البلدي اللي باقي صغير. الزعتر حتى هو راه زوين بزاف للشعر، خصوصا لفروة الرأس، كتخليها كتنفس وصحية. الشعر لا بغينا يعني الشعر ديالنا يكون صحي وزوين، خاصنا نداويوه من الجدر ديالو، من الفروة ديالو. ناخدو هكا قارورة، قرعة اللي كان هكا تكون شيطة عليكم ديال مطيشة اولا ديال اي نوع ديال القرعة، المهم تكون مسدودة مزيان. ومن يعني من الاحسن تكون ديال الزاج. ناخدو العشوب كاملين، يعني الريحان، الزاز، القرنفل، اليازير. القرنفل راه فيه فوائد كتيرة بزاف للشعر. واليازير نضيفوا الاعشاب كامله. من الاحسن الا كنتو غتاخدوا مثلا ديروا كميه كبيره ديال الزيت اللي تكفاكم يعني واحد المده، خصوصا الناس اللي يعني كيكونوا هكا مشغولين ما كيبغوش كل مره يبقاو يعاودوا هاد الوصفه. ياخذوا كميات اللي هي متوسطه ديال الاعشاب، وياخذوا القاروره تكون كبيره، يعني كبيره على هادي. و يعني باش ما يبقاوش كل مره يديروها، ويخليوها واحد المده باش حتى كيطلقوا هذوك الاعشاب، يطلقوا الفوائد ديالهم عاده يخدموا بها. انا ضفت هنا زيت الزيتون، زيت بلديه. من الاحسن تكون يعني من البلاصه اللي مطحونه منها قبل ما يضيفوا ليها الملحه، حيت زيت الزيتون ملي كتكون كتطحن كيضيفوا ليها شويه ديال الملح في البلاصه اللي طحنوها فيها. كاينه المعصره التقليديه والمعصره ديال الضو، كيضيفوا ليها شويه ديال الملحه. من الاحسن الا كنتي كتعرف شي واحد اللي كيطحن زيت الزيتون قبل ما يدير الملحه فيه، راه من الاحسن. عارف الملحه كتكون مضره بالشعر. هكا كنخلط الزيت، نخلطو مزيان ونخليه المده، نسدها ليه مزيان المده اللي كيوجد فيها هاد الزيت، مده ديال 15 يوم او لا. من الاحسن تكون اكثر. قد ما كانت المده طويله، مثلا 15 يوم او لا 20 يوم، كتكون الافاده فيه زوينه، وكيكونوا هاد الاعشاب تلقوا على خاطرهم. كاين بعض الناس اللي يعني ما كتقلقهمش ريحه التومه، حتى هي كنضيفوا واحد الراس اولا جوج ديال التومه اصلا واخا نضيفوها راه ما كتكون فيها لا ريحه لا حتى شي حاجه، على حساب ان هاد الاعشاب كيطلقوا واحد الريحه اللي هي زوينه. انا عندي هنا الزيت هذا، سبق لي انا يعني خليته مده ديال 15 يوم. هذا عندي مده ديال 15 يوم. شفتوا اللون ديالو تبدل، ما بقاش اللون ديالو ديال زيت عاديه. اللون ديالو شفتوها نتوما، الزيت هذا جديده لونها خضر بزاف مفتوح، وهذا راه غادي اللون الكحل. يعني هذيك الزيت تغلقات بزاف بالفوائد يعني بالزيوت ديال الاعشاب، الفوائد ديالهم. اللون ديالها تبدل. مده ديال 15 يوم كيف ما قلت لكم، يمكن لكم تخلوه حتى اكثر، مده حتى ديال 20 يوم اولا شهر، ما فيه حتى ضرر اصلا، غير يزيد الفوائد، يزيد يطلق فوائد اللي هي زوينه للشعر ديالنا. كناخذوا هاد القرعه اللي انا عمرتها، يعني عمرتها بالزيت البلديه وفيها الاعشاب، كنصفيوها على هاد الشكل.
يعني كنصفيو هادوك الأعشاب. كاين بعض الناس اللي كيكونوا دايرين أعشاب اللي هي كتيرة والزيت قليلة، يمكن ليكم دابا مني هكا تصفيوها كتزيدوا واحد شوية ديال الزيت في هاد القارورة، خصوصا الناس اللي بغاو الزيت تكون غير خفيفة. تزيدوا شوية ديال الزيت في هاد القارورة وتخليوها عاود مدة أخرى ديال 15 يوم أخرى في هاد القارورة اللي باقين فيها هاد الأعشاب، ومن بعد تستخدموها. كانوا الأعشاب قلالين كتستعملوها غير مرة واحدة. على هاد الشكل شفتوا الزيت انه تبدل اللون ديالها، الريحه يا سلام، الريحه اللي هي ريحه زوينه، الورد، القرنفل، هادو جوج مكونات كيطلقوا واحد الريحه رائعه رائعه في الزيت. الصراحه هاد الزيت يمكن لك ديريها في الشعر ديالك، ما تحشميش بها، ما تكونش فيها رائحه اللي هي خايبه. وحتى الشعر ملي كتغسليه راه ما كتخليش فيه الريحات بتاتا. هاد الوصفة، طريقة الاستخدام ديالها هو أنه ملي نكون غادا للحمام، ملي نكون غنغسل شعري، يعني نغسلو مزيان، كندهن الشعر مزيان، يمكن نديرو ليه حمام زيت بهاد الزيت. يمكن لنا ندهنو غير الشعر، نشقوه مزيان مزيان من الجلدة، من الفروة حتى الجذور ديالو كامل، حتى الأطراف عفوا، حتى الأطراف، يعني ندهنو الشعر مزيان. نديرو يعني نغطيوه اولا نخليوه عادي ماشي مشكل، ونمشيو للحمام. شفتوا اللون ديالو كيفاش تبدل؟ الصراحه راه زيت صحي للشعر ديالنا، وزيت اللي هو طبيعي. نعرفوا اشنو نديروا لوليداتنا لبنياتنا لشعرنا. كيف ما قلت لكم طريقه الاستعمال، كندهنوه في شعرنا مره في الاسبوع، او لا ناخذوا واحد الكميه اللي هي قليله، خصوصا البنيتات الصغار اللي كيكون ناشف ليهم شعرهم، كميه اللي قليله وكندهنوا ليهم بها الشعر ديالهم عادي بلا ما نغسلوه بلا حتى شي حاجه. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا.